السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة لا بوزيتيف. معكم إيمان أنوار تازي، نوتريسيونيست كوسميتولوج لابورونتي. الفيديو ديال اليوم غادي يكون غادي نخرجوا شويه على المألوف، ولكن غنبقاو في نفس لو تيم ديال لاشين ديالنا. ولكن قبل ما نبدا الفيديو بعدا كنبغي نسلم عليكم كاملين، كنبغي نسلم على الناس اللي عزيزه عليهم وعزاز عليا، كنبغي نسلم على الناس اللي كيتبعوني. ديجا الناس اللي كيتبعوني كاملين عزيزه عليهم وكاملين عزاز عليا وتيعجبوني بزاف التعاليق اللي تيحطوا ليا، وتيعجبوني بزاف حتى الدعوات ديالكم، وشكرا لكم بزاف. وتيعجبني بزاف انني نسمع اولا نقرا الاسئله ديالكم. ايمان فين وصلتي البرودوي ديالك؟ ان شاء الله غادي يكون لو موا بروشان، ان شاء الله غادي يكون في السوق. دونك الشهر الماجي ان شاء الله كما وعدتكم، كنت عطيتكم ان ديلي ديال شهير. دونك لو موا بروشان ان شاء الله غادي يكون في السوق وغتوصلوا به باذن الله. ولا بريوريتي ديما لي بوزيتيف، داكوغ. دونك نتوما الوالا واخا ما يكونش موجود، واخا يكون لو ريبتور، واخا نوفروه لكم نتوما الوالا، لان هو اصلا مصايب لكم نتوما بالدرجه الاولى. دونك شكرا بزاف على التشجيع ديالكم، وان شاء الله نكونوا ديما عند حسن الظن. دونك الفيديو ديال اليوم شوفوا كتسمعوا بويليام شكسبير، غتكونوا كتعرفوه. شكسبير صاحب روميو وجولييت. الوغ في هذيك الحقبه اللي كان فيها شكسبير كانت واحد الملكه، داكوغ. كانت واحد الملكه في انجلترا نيت سميتها اليزابيث الاولى. هي هذه اللي كتشوفوا في الصوره اليزابيث الاولى، هي هاد الملكه اللي انا بغيت نهضر لكم. ماشي هذه اللي كتشوفوا دابا في الصوره اللي هي اليزابيث الثانيه، انا غادي نهضر لكم على الاولى. عطوني شويه ديال الخاطر وشويه ديال العقل، وان شاء الله غيعجبكم بزاف الفيديو ديال اليوم، لان راه في لو تيم راه ما غاديش نهضروا على التاريخ ولا هذا، راه غنبقاو في لو تيم ديالنا. الوغ هاد اليزابيث هادي كان جاها واحد المرض، واحد المرض الجدري، عرفتوا الفاريول. هو واحد المرض اللي شويه هي اصلا جاها شويه صعيب، دونك كيخلي دي تراس في الجلد، وهي خلى ليها واحد الندوب، وخلى لها واحد دي تراس خايبين سورتو في الوجه ديالها وفي لو كور ديالها كامل. حنا كنعرفوا انه من القدم المراه خصها تكون تبان زوينه وتبان ما فيهاش عيوب، وما خصش يكون دوك لي سيكاتريس وبزاف ديال الحوايج. دونك هاد الملكه هادي وهي ديجا عاوتاني في بارتي من لا كلاس نوبل، دونك من طبقات النبلاء، من الطبقه الملكيه، من الطبقه الراقيه في انجلترا. دونك غير مسموح لها انها يكون في الجلد ديالها ولا في الوجه ديالها بحال هذوك الحفر اللي خلى لها الجداري. كانت كدير بزاف ديال المكياج، كانت كدير بزاف ديال مساحيق التجميل. وفي هذيك الفتره كانوا مساحيق التجميل، ولكن ماشي بهاد الكاليتي اللي عندنا، ماشي بهاد التنوع اللي عندنا، ماشي بهاد الابتكارات اللي عندنا الى اخره. دونك هي كانت كدير واحد البودغ باش تبيض ليها الوجه ديالها. وهاد لابودغ هادي ماشي غير هي بوحدها اللي كانت كديرها، كانوا كيديروها بزاف ديال الناس من العصر كاع قبل منها. دونك هاد لابودغ هادي كانت كديرها على اساس انها كتبيض لها الوجه ديالها، على اساس انها فيها اخفاء وفيها زعما الوجه خصها هي كانت مهووسه بداك البياض لدرجه انها كانت كتبان بيضاء، خصها تبان بيضاء بحال دايره الصباغه، بحال دايره الزير على الوجه ديالها. هذيك لابودغ اللي قلت لكم كانت كتحطها على الوجه ديالها. شنو هي هاد لابودغ؟ هي واحد الخليط من سميتها لا سيروس فينيسيان. هاد لابودغ هادي تقدروا تقلبوا عليها. دونك هاد لابودغ هي خليط من البلومب ومن الرصاص بواحد التركيز عالي جدا، زائد الخل الابيض. دونك واحد الميلانج اونتر لو بلومب اي اونتر لو فينيغر بلون، وتعطينا هاد المنتوج هذا، ولا هاد البودغ هذه البيضاء، هاد لابودغ اللي بيضاء.
كانت كتستعملها الوجه ديالها. ودايوغ الملكه اليزابيث واحد راها ماتت بانتوكسيكاسيون بالبلومب. دونك هاد البلومب هو انتردي في لي برودوي كوزميتيك. دونك هي كانت كتستعمل هاد لابودغ هادي بتركيز عالي جدا البلومب فيها، وكانت كتستعملها بشكل يومي، وبالتالي بقى ديك لاكومولاسيون ديال ماده الرصاص في لو كور ديالها عبر السنوات، بقى داكشي كيتجمع حتى كان هو سبب الوفاه ديالها. دونك هادي واحد. انا علاش درت لكم هذا السوجي هذا؟ ماشي هاماني الملكه اليزابيث، ولكن هامني انني نوصل لكم انه منذ القدم كانوا بعض اولا كانوا تجاوزات في استعمال مستحضرات التجميل. هذه واحد. وبغيت نوصل لكم ان بكري راه ماشي دائما كانوا كيتستعمل داكشي ديما نقي، ديما مزيان، ديما. وبغيت نوصل لكم انه حتى في الدول الغربيه راه كانوا كيستعملوا دو نيمبورط كوا، ماشي غير في الدول مثلا العربيه ولا هذا. دونك هذا التجاوز في استعمال مستحضرات التجميل دائما كاين، دائما كيديروه. الملكه اليزابيث كانت كتستعمل كمقشر الوجه ديالها ولا ماسك وكوماج وداكشي، كتستعمل واحد الخليط فيه الشبه وفيه البيض، فيه البيض، قشور البيض، زعما دوك الحبيبات ديال القشور ديال البيض هي اللي غادي دير ليها التقشير مع الشبه مع الزئبق. دونك الزئبق حتى هو راه ماده سامه. غادي نرجع لكم لابودغ. هذيك لابودغ من المشاكل اللي كتستعمل انها كتادي لتاكل في الجلد، وكتادي حتى لتاكل في الشعر. وطبعا كيكون نتيجه ديال فرط او التركيز العالي ديال البلومب، كيقدر يكون الوفاه عبر داكشي اللي كنسميو حنايا لاكومولاسيون بيولوجيك. دونك هادشي نيت اللي وقع ليها. كما قلت لكم ثاني كانت كتستعمل هاد الكوماج هذا اللي حتى هو قشور ديال البيض. داكشي علاش كتسمعوا قشور ديال البيض في لي كوماج، هادشي راه جا من القدم، لان ما كانتش عندهم مواد مقشره اللي غادي يستعملوها. دونك كانوا كيستعملوا داكشي اللي كيبتكروا على بوك الحاجه كتولد الاختراع. كانت مهووسه بانه يكون عندها واحد الوجه لافغ اللي حمر، ماشي حيت كانوا النساء في ذاك الوقت في مثلا في انجلترا تيستعملوا زيوت مع بعض لي بيغمون اللي طبيعيين تيعطيو واحد لا كولور اللي غوز، واحد لا كولور اللي روج خفيفه. ما هي كانت كتبغي ديك، كانت مهووسه بمساحيق التجميل، وكانت كتبغي داك الحمر يكون فاقع، يعني داك اللون الاحمر اللي يكون فريمون شي حاجه اللي مركزه بزاف. دونك كانت كتستعمل واحد البوم على لافغ، كانت كتصايبو. هاد البوم على لافغ شنو فيه شمع النحل مزيان، حاجه مزيانه زوينه ديجا راه كيتستعمل الى يومنا هذا. لي بوم على لافغ كيتصاوبوا بشمع النحل، وفيه دهون حيوانيه، فيه دهون حيوانيه. هذا هو السيبور، هذا الخليط هو السيبور. ولكن هي باغا داك البيغمون اللي فيف، داك البيغمون اللي احمر فيف، دونك كتستعمل واحد الملون اللي سميتو الفيرميون. هذا هو واحد الخليط ما بين الزئبق وما بين السوفخ. دونك واحد الخليط يعطينا هاد اللون هذا اللي هو طبعا توكسيك. جميع هاد المستحضرات اللي كانت كتستعمل الملكه اليزابيث كانت مستحضرات اللي سامه. دونك هو كان كيعطيها ديك اللون احمر فاقع، على عكس بعض السيدات اللي كانوا في هذيك الحقبه كيبغيو داك اللون خفيف، كيقدروا كما قلت لكم يستعملوه بدي بيغمون اللي نباتيين ولكن خفاف. هي كانت كتبغي داك الاحمر اراك من بعيد، وكانت هذيك الوسيله الوحيده باش يتصاوب هذاك في هذيك الوقيته بحال هذاك الشيء. الفاغاجو كان نفس التركيبه ديال العكر او البوم على لافغ، ولكن كان مخفف، يعني نفسه غير التركيز ديال البيغمون اخف. دونك كتستعمل الروج على لافغ، كانت تستعمل البلاش ولا كتستعمل الفاغاجو، كانت كتستعمل كما قلنا البودغ اللي باش تبيضها وباش تبهني تبيضه، كانت كتستعمل دي كوش ديال مساحيق التجميل، كانت كتستعمل الكحل.
بحال الكحل اللي كنستعملوا زعما عندنا حنا العرب. وكانت فايته هضرت لكم على الكحل السام وكيفاش لي زيتود اللي داروا عليه اتسيتيرا. وهذاك الكحل اللي كان كيتصاوب على ليبوك حتى هو كانوا فيه بزاف ديال المحروقات. دونك لا توكسيسيتي ديالو راها معروفه وحاضره وتوكسيك. دونك هاد المستحضرات ديال التجميل اللي كانوا كيتستعملوا في هذيك الوقت، كان يمكن كان اللي ما عندوش درايه، يعني ما كانش علم بلا توكسيسيتي ديال لي برودوي اللي كيتستعملوا، وكان بعض الاحيان نتيجه ان خصها تبان زوينه صافي، خصها تبان زوينه بو امبورط الريزولتا ولا الضرر كما كان ماشي مشكل. دونك هنا انا الهدف ديالي من هذا الفيديو باش نوصل لكم انه سيرت من بكري كانوا كيتستعملوا مستحضرات تجميليه اللي تقدر تكون ضاره، واللي تقدر تكون او تقدر تكون خطيره، او تقدر تكون سامه، او حتى مميته. ولكن في هذا الوقت هذا وفي العصر ديالنا اللي تقدمنا فيه، اللي الحمد لله كاينين لي شوا، كاين دي شوا كثار، وكاين الناس قارين فاهمين، وكاين اللي كيوجهنا، كاين اللي كيورينا، كاين اللي دونك كنوليو حنا مسؤولين على القرارات ديالنا. مثلا غناخذ اون كريم هيدراتونط، كاينين بزاف ديال لي كريم هيدراتونط، اوليو باش ناخذ اون كريم اللي خايبه ناخذها مزيانه وما خاسره حتى شي حاجه باسكو كاينين. فهمتوا؟ هي في هذيك الوقيته ما كانش عندها لو شوا، دونك كان هي خصها تبان زوينه لان عندها اثار ديال الندوب، كان عندها اثار ديال دي سيكاتريس اللي خايبين في وجهها، خصها تغطيهم، خصها تبان بيضه. عندهم تقاليد تما، عندهم فهمتي، راكم عارفين ملكه راه كيكون مفروض عليها بزاف ديال الحوايج. وكان هاد من بين هاد الشيء اللي دارته كان هو سبب في الوفاه ديالها. الوغ عندكم دي شوا في لي برودوي كوزميتيك، عندكم لي شوا في لي برودوي اليمونتير، عندكم لي شوا في كل شيء. نحاولوا نخدموا شويه الطريقه ديال العقل ديالنا، واللي شكينا فيها نخليوها، واللي تخلينا نخليوها. وغادي نرجع ناكد لكم على لي برودوي ديال التسمين. وياكم ثم وياكم مؤخرا تواصلت معايا واحد السيده معرفه قديمه صحراويه، تقول لي ايمان عقلتي على فلانه وفلانه، زعما كيفاش ولات وكيفاش ما بقاوش ركابيها كيقدوا يهزوها، وكيفاش ما بقاش كتقدر تتحرك الوغ كو كانت معيدله والبيكه وزينه ويوني بها. دابا ما بقاتش كتقدر حتى تتحرك. علاش؟ لانها باش تعجب الرجل اللي كيبغي الزوج ديالها، مثلا اللي كيفضل المرأة المكتنزة والعامرة، اضطرت انها تستعمل قويلبات او لا تحامل تسمين، وتستعمل جو سي با شنو اخر استعملات، وبالتالي الصحة ديالها، الركابي ديالها، الهيئة ديالها، كل شيء كان عرضته للخطر. فوياكم ثم وياكم ثم وياكم. كاين اللي كيوريكم، كاين اللي كيوجهكم، كاين اللي كيفكركم مره واخا شي مرات ما تبغيوش تسمعوا بحال هاد الهضره، ولكن حنا بقاو نزنزنوا عليكم حتى تبغيو تاخذوا الحاجه وترجعوا للور، وهكا كتكونوا مسؤولين على القرارات ديالكم باش ما تندموش الوقت اللي ما كينفعش فيه الندم. دونك هذه لا بارتي الاولى من الفيديو ديالنا، كانت معكم ايمان انوار تازي. شكرا على حسن المتابعه ديالكم، نلقاكم على خير فيديو مقبل ان شاء الله. الى ذلك الحين تنقول لكم خليت لكم الراحه.